السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي تكوين تشخيصي جديد ايفالياسيون دياغنوستيك ديال مادة الفرنسية. داكوغ دونك لا ماتيير دو فرونسي. دونك نبداو على بركة الله، نبداو لو تكست نقراوه نحاولوا نفهموا كلماته وندوزو لي زيكزارسيس. داكوغ دونك ضحكوني بعض التلميذات اللي قالوا اخيرا ياس غادي تخدم لينا ايفالياسيون دياغنوستيك ديال الفرونسي. راه غير ما كاينش الوقت. شوفوا راه باش زدت هذا الفيديو راه دابا تقريبا 8 ديال الليل، دونك اضطريت انني نشعل هذا شنو سميت هذه الرينغ لايت. اضطريت نشعل الرينغ لايت باش تشوفوني مزيان وتشوفوا هذه الكتابه مزيان. يلا نبداو على بركه الله. Donc le texte il s'appelait Monsieur Mohamed, Monsieur Soukat, qui مسمي donc donc le narrateur. شكون هو le narrateur؟ جايه من le verbe narrer هو يحكي. donc le narrateur هو الحاكي، هو اللي كيعاود الكاتب، كنقولوا الكاتب. donc il s'appelait Monsieur Soukat. C'était notre instituteur de français. كان الأستاذ ديال الفرنسية ديالنا. داكوغ. Je n'avais pas encore tout à fait 9 ans. أنا باقي يعني ما كنت باقي ما كملتش 9 سنين. alors que lui devrait avoir la cinquantaine. هو كان غادي يوصل يعني كان واصل الخمسينات. il n'était pas grand يعني ما كانش كبير. et avait un gros ventre وكان عنده الكرش. n'était pas grand يعني ما كانش غليظ ولكن كانت عنده الكرش. il était gentil يعني كان ظريف mais ولكن le chapitre du travail et de la conduite يعني المسألة ديال الدراسة خدمته زعما والكوندويت هي زعما التحكم بزمام الأمور. il n'hésitait pas ما كانش ما كانش كنقولوا حنا ما كيحرفش ليه يعني ما كانش كيعجز انه بونير جايه من بونيسيون العقوبه من انه يعاقب لي موفيز اليف يعني التلاميذ الخايبين موفيز اليف en laissant tomber son poing sur leur tête كيضربهم برأيديه لراسهم. المهم صافي فهمتوا لو تكست راه ندوزو للثمانية. دونك كومبريونسيون دو ليكري يعني الاسئله اللي متعلقين بالنص. دونك كي اكري سو تكست نسيت كتبته. المهم كي اكري سو تكست شكون اللي كتب هاد لو تكست. دونك كي اكري سو تكست دائما كتلقاوها تحت لو تكست تحت لو تكست. فوالا نوريكم. فوالا هانتوما من تشوفوا دائما هاد دابخي يعني من طرف اولا من قبل يعني اللي كتب هاد لو تكست هو كتشوفوها هانتوما شوفوا ها هو لو تكست ياك وكتشوفوا لتحت كتلقاو دابخي محمد الديب. دونك محمد الديب هو اللي كتب وحنا خصنا نكتبوا بلون مغاير. محمد الديب هو اللي كتب لينا هاد لو تكست. Voilà. Donc, qui est le personnage principal? شكون هو الشخصية الأساسية أو الرئيسية في لو تكست؟ دونك لو تكست نص كامل أنا ما تهضرش على اللي كيعاود أو لا تهضر على شي واحد تعاود عليه. طبعا تهضر على مسيو سوكات ياك أولا هذه دابا هاد ما عرفتش هي مسيو ولا كندون سمية يعني يا محمد أولا مهدي أولا ما عرفتش نقدر نكون مهدي ما نعرف. المهم Deuxième, troisième question. Cochez la bonne réponse. Donc, عندي هنا des informations يعني عندي معلومات وغنقول أنا واش فغي أو لا فو، واش صحاحين أو لا خاطئين. Donc, le narrateur, الحاكي الراوي الذي يروي أو يحكي est un élève. هو كان élève. Oui, راه قالها. Voilà. Monsieur Soukat est instituteur de français. هو أستاذ الفرنسية. Oui, كاينة في لو تكست ها هو. C'était notre instituteur de français. Monsieur Soukat est méchant يعني قبيح. شنو قال؟ شنو قال لو ناراتور؟ قال il était gentil. بالعكس
كنخيل مزيان دونك فو حيت ميشون هو ضد ديال جونتي. مسيو سوكيت نو بوني جامي ما كانش كاع كيعمل العقوبات. نو في التكست كاينه il n'hésitait pas à punir les mauvais élèves donc faux. D'accord, يلا ندوزو. donc ندوزو la langue. d'accord, voilà. donc اول question كتقول relie les phrases avec parce que يعني جمع لي ربط ليا. فوالا relie هو ربط ليا هاد دو فراز هاد جوج ديال لي فراز جوج ديال الجمل parce que عقلتو على لا كوز. من لا كوز يعني السبب. الادوات اللي كنديروها باش نعبروا على السبب هي منها parce que لان. فوالا دونك لا فراز كتقول رشيدة اي مالاد elle va à l'hôpital. رشيدة مريضة غتمشي لوبيتال. دونك حنا مثلا نركبوها بالعربيه عاد نركبوها بالفرنسي. غادي تمشي للسبيطار حيت هي مريضه لانها مريضه ياك. دونك كنحطوا النتيجه باسكو وعاد السبب. دونك النتيجه شنو هي؟ غتمشي للسبيطار. دونك وما نبداش باي ديما كنبداو بالسوجي. دونك رشيده va à l'hôpital. ردوا مزيان باسكو علاش غادي تمشي؟ حيت هي مريضه. باسكو elle est malade. ردوا البال هنا ملي تيتلاقاو دو فوايال كنحذفوا الاول وتنديروا apostrophe. d'accord, donc Rachida va à l'hôpital parce qu'elle est malade. Deuxième question. Donc لاحظوا معايا deuxième exercice ou la deuxième question. Complète le tableau أتمم الجدول et précise le type de phrase. donc déjà شفنا كذلك les types de phrases أنواع ديال الجمل. عندي déclaratif, interrogatif و exclamatif. déclaratif هي كتكون جملة مفيدة عادية بوان في الآخر. phrase interrogative كتكون فيها point d'interrogation علامة استفهام دونك يكون سؤال. واخر تيب هو phrase exclamative يعني فيها التعجب فيها point d'exclamation. كذلك كاينه phrase impérative يعني اللي كيكون فيها الامر. دونك سي فورميدابل زعما جميل جدا ولا رائع. دونك phrase exclamative. je n'aime pas les films d'action point sauf déclaratif. d'accord, tu viens J. C'est une question, donc c'est une phrase interrogative, d'accord. donc troisième question, conjugue les verbes, d'accord. donc صرف الأفعال التالية. donc la conjugaison وما أدراك ما la conjugaison كم تكونوا حافظينها ما. d'accord. donc nous وفينا ولا لا. donc في الأول عندي le verbe rester au présent. عندي arriver في الفيتور simple. troisième phrase عندي le verbe faire في le passé composé. d'accord. يلا donc nous rester au présent c'est nous restons. voilà, nous restons ici. les enfants, le verbe arriver au futur simple. donc في le futur simple on laisse le verbe tel qu'il est et on ajoute les termes. donc les enfants ils donc arriveront au nt. d'accord. tu, le verbe faire au passé composé. donc tu as fait. voilà, يلا ندوزو je pense اخر question. donc لاحظوا معايا اخر exercice اللي كيتعلق بالماسكولين فيمينان ou singulier pluriel. d'accord. donc عندي des mots qui sont au masculin خاصنا نبداو من الفيمينان. لو ماسكول هو المذكر دري ولد والفيمينان هو مؤنث بنت. d'accord. donc un gardien لاحظوا راه حتى هادو تنحولوهم. donc un تترجع ليه un gardien une gardienne. لاحظوا on double le n gardien. un voisin une voisine. هنايا عندي لو بير. لو بير ما كايناش لا
في لا بير ما كاينش مؤنثه لو بير الاب دونك المؤنث ديالها هي الام لا مير دونك كاينين دي مو اللي كي سو شونج كومبليتمون عندي السينغولي نردوها للبلوري دونك بوتي طبعا غنزيدو اس نوفو غادي نزيدو اكس وكاينين دي مو اللي كي لو شونج با غري في البلوريال ديالهم غتبقى غري داكوغ دونك كنتمنى نكونوا استرجعنا الذكريات ديال الابتدائي السادس بالخصوص دونك بهذا كنكونوا سالينا هاد ليفالياسيون دياغنوستيك ديال الفرونسي تلاقاو فيديوهات مقبله ما تنساونيش بلي جيم لايك وبداو التعليق كتبوا لي اي حاجه بغيتوها وبالخصوص اي حاجه باغيني نخدمها معاكم دمتم في رعايه الله.